السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ هانيين. بغيت نشارك معكم كوزينتي، اصلا شاركتها معكم وعاودتها، حكيت هادشي كامل، غير هو اللي صورت معكم وانا كنحك. راه خصني مع شحال من فيديو اللي غير خصني. غسلت هادشي كامل هنا، وغسلت عاوتاني هاد الجهة هنايا كاملة، وغسلت هاد الشبيكه، وغسلت هنا كلشي غسلته. ايوا صافي، جيت نستف الخضرة. ما ستفتهاش البارح هاد الخضرة ما ستفتهاش البارح. البارح اللي عندنا السوق وبقات في ال sac. والله الا يلاه ساليت دابا، ساليت ليها غنستفها عاد. ايوا نبداو بالقريعه. حيدوا هاد الخضيره من هنا ما تخسرش، الخضرة غلات وكما تنقولوا الخضرة دارت قرون، لا تبغى تنطح الخضرة. ندير هنايا خيزو. ايوا بغيت نشارك معاكم، اصلا راني شاركه معاكم الكوزينة، وكلكم يا الحادقين تتعرفوا تشقاو، راه ماشي زعما تنوري لكم باش تعلموا تشقاو، لا راه عارف كلشي عارف يشقى، غير تنبغي نشارك معاكم. وإلا عجبكم هذا الفيديو ما تنساوش ديروا لي like ومتابعة. المهم شي حاجة بحال وجهكم، شي حاجة زوينة بحال وجهكم. ايوا غنستف دابا هادي. غنهز دابا وغندير تما في ايوا ال dessert حتى هو. هادو حامضين، هادو لويمينات حامضين. ايوا دابا غنبدا نستف وغنديرهم في الثلاجة. ايوا هنا بقات البصله، بقات البصله وبطاطا كنديرهم في البلاكار مشايشتي. ايوا دابا ساليت الجميع، ساليت الخضرة. ايوا مشيت طيبت الخبز اللي كنت نسيت، ها هو. طيبت 3 الخبيزات والرابعة كلاواليه، هاي كلاوه باقا كاع ما شويتكم، كلاوه مازال ما بنين، باقا كاع ما وصلت باش دوز كلاوه كاك. صات فيهم البرد وما يتعقوها بحال هكاك. شحال خلاو في الخبزة، الخبزة راه كبيرة خلاو فيها شوية. ايوا دابا غنخزنو وغنديروه في بلاستيكه باش يبقى الخبز رطاب وزوين. عطيكم خبيز، هاكا خبيز، اللي بغى الخبز مرحبا به. هاو ايوا ها الخبيز غنخزنو. الخبيز غنخزنو الوقت قصاحد، عجن ودير ليه هكا بلاكار، ما كاين عشاء ما كاين غدا ما كاين فطور، ما كاين حتى حاجة. كاين الخبز نطيبوه ناكلو شوية نديروه في البلاكار، نجبدو تاني ناكلو شوية. المهم غنكذبو على الجوع الخبز. ايوا دابا صافي ساليت وغنمشي نجلس، نمشي نفرش ننعس الصباح ان شاء الله. خدامه الا بغى الله، ولادي ما قارينش الصباح، غنمشي نخدم نجيب عاوتاني باش جلسنا تسالينا، سالينا الفلوس. ايوا دابا مشينا ننعسو وناض السي الياس قال لك جاه الجوع، درنا زعما بحال الناس درنا كاسكروت صافي راه ما بقينا نعاودو ناكلو. ناض الياس دابا قال لك عمري ليا اتاي، انا غسلت المواعن، عمري ليا اتاي وطيبي ليا بيضة في وسط الزيت نتعشى، انا كنموت بالجوع. باش كتموت؟ بالجوع. بالجوع. ويلا تكلينا درنا كاسكرو. يا ويلي وليتي طبل. ايوا ونض دابا الكوزينة تا مشيت تكيت ونضت الكوزينة دابا وغنطيب ليه هاد البيضة، هي اللي بقات في الثلاجة. هاد البيضة هي اللي بقات، هاد البيضة نيت هي اللي بقات. غنطيب ليه هاد البيضة ونعمر ليه اتاي. كل غادي غير هادي في الخبز صافي. اتاي ضروري، اتاي قال لك ضروري اتاي، ولا ما نقدش نقول لولدي لا، ما نقدرش نقول ليه اوهوي، نقول ليه ايه. ايوا انا طيبت ليه البيض، ها هو حطيت الكيسان البراد طيب. ايوا غنعطيه ياكل.